السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد العمارة ديال لي ساندويش كتجي روعة وسهلة في التحضير، وكذلك ما كتاخذش معنا بزاف ديال الوقت. اذا فيديو اليوم ان شاء الله كنتمنى يلقاكم في صحة جيدة. ولا كنتو مازال ما مشاركينش معايا في القناة، فضلا وليس امرا ضغطوا على زر الاشتراك اسفل الفيديو وتابعوا لا فيديو حتى الاخير باش تعرفوا هاد العمارة اللي هضرت لكم عليها اللي كتجي لذيذه بزاف وكتعجب الصغير والكبير. بالنسبه للمكونات اللي غنستعملوا في لي ساندويتش ديالنا هي جد بسيطه. اذا غنحتاجوا واحد الشرائح ديال الدجاج. بالنسبه لي انا خديت غير الدجاج، ممكن ديروا اي شرائح ديال الديك الرومي ولا اللي بغيتو تكون بهذا الشكل اللي هو طويل، طويل ويكون رقيق باش يسهل علينا داغي يطيب. اذا والكميه كتبقى على حسب عدد الافراد. اذا انا تقريبا خديت هاد الكميه اللي كتظهر لكم، وغنحتاجوا واحد الربع ديال الحليب، يعني ربع كاس ديال الحليب. ممكن اللي ما عندوش حليب يستعمل ياغورت طبيعي يعني يكون مسوس. ملعقه تقريبا ديال القزبر المعدنوس، فص ديال الثوم محكوك. غنحتاجوا ملعقه صغيره من الصوجا. وكذلك بالنسبة للتوابل لدينا قليل من الملح، الكركم أو الخرقوم، قليل من الفلفل الأحمر أو التحميرة أو البابريكا، قليل من القزبر والقليل من الفلفل الأسود والزنجبيل أو السكنجبير. بالنسبة للكمية ديال التوابل كذلك كتبقى اختيارية، كاين اللي كيبغي البزار كتير، كاين اللي كيبغي قليل، يعني الملحة نفس الشيء. بالنسبة ليا أنا غنحاول أول حاجة غنديروها هي غنرقدو الدجاج ديالنا. اذا ضروري هاد المرحله هاد المكونات كامله خصني نرقدوهم. اذا انا فضلت انني نرقدها في المقلاة. ممكن تستعملوا هذاك الاناء نيت ديال التقديم اللي فيه الدجاج، انا استعملت المقلاة ونخليها جانبا ترقد. وكذلك غنحتاج واحد الملعقه ديال الحامض، نسيت ما قلتهاش ليكم. اذا عصير ديال حامضه صغيره كيف كتشوفوا ولا نصف حامضه. غناخد التوابل كامله غنضيفها، نضيف كذلك الملعقه ديال القزبر والمعدنوس والفص ديال الثوم. ثم غنضيف كذلك الصوجا. بالنسبه للصوجا غنضيف تقريبا ملعقه صغيره فقط، كتعطي واحد اللذه زوينه للدجاج. راه كيف كتعرفوا فين ما كندير شي حاجه ديال الدجاج، شي حشوه ديال الدجاج، سواء في البريوات سواء بسيطلات سواء في المسمن معمر، اذا كنستعمل داك الصوجا، كتعطي واحد اللذه زوينه للدجاج. اذا ممكن انكم تضيفوا التوابل ديال الدجاج، يعني كيبقى الاختيار ليكم. اذا غنضيف داك الربع ديال كاس الحليب وغنخلي نخلي هاد الدجاج ديالي يتشرب ليا هاد التوابل. كل ما ترقد لينا مزيان كل ما كيجي لذيذ. اذا نخليوه جانبا. على ما وجدتو، الا كنتو غتوجدوا لي يعني الخبز ديال لي ساندويش راسكم في الدار، يعني خليوهم بين ما ساليتو. الا كنتو ما غتوجدوهمش وغتشريوهم كيف درت انايا، يعني تخليوهم واحد نص ساعه حتى ساعه الا ربع ودوزو انكم طيبوهم. اذا في هذه الحشوه كيف كتشوفوا ما غنحتاجوش نهائيا الزيت. اذا غيطيب لينا الدجاج ديالنا فقط في داك الحليب اولا في داك ياغورت اللي الا كان عندكم عوض الحليب. اذا ضروري غنحتاجو الفريت. اذا حاولت انني سلقتها مع القليل من الملح او الماء المملح وصفيتها ونخليها جانبا، وندوزو من بعد ان شاء الله نقليوها. اذا كذلك بالنسبه لهاد الحشوه غنحتاجو طماطم اولا مطيشه. بالنسبه للطماطم ممكن انكم تستعملوا المطيشه الاخرى وديروها على شكل دوائر. بالنسبه لي انا استعملت هذه اللي صغيره هكا، كيعجبني المذاق ديالها، ولكن كيبقى الاختيار لكم. اهم شيء هو انها نديرو فيها مطيشه، يعني ضروري نديرو مطيشه. كانت عندكم الاخرى كيف قلت نديروها دوائر. غندوزو بعد ما مر لينا الوقت ديال ساعه الا ربع وترقدات لينا داك الحشوه وداك الدجاج تشرب، غندوزو اننا نطيبوه. كيف كتلاحظوا خصنا نستمروا في عمليه التحريك باش ما يلصقش لينا داك الدجاج. اذا خاص ضروري تبقاو تحركوا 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 حتى كيطيب. راه المده ديال الطياب تقريبا 10 دقائق حتى او ماكسيموم كتكون 15 دقيقه، يعني راه بسرعه كيوجد معكم. وهذاك الحليب يعني كيدخل لينا في داك الدجاج وكيتشربوا لينا وكيولي رطب وهشيش، يعني فقط غير بحال كينشف وكنزولوه من المقلاة. اذا نستمروا في عمليه التحريك
حتى نشوفوا المقله ديالتنا نهائيا نشفات، ما بقى فيها حتى شي حاجه. وداك الدجاج ديالنا نقلبوه هكا بايدينا، غتلقاو بانه طاب، وممكن انكم تذوقوه بالفم ديالكم، علاش لا. اذا هاد لي ساندويتش كيجيو لذاذ بزاف بزاف بزاف، كيعجبوا الوليدات، سيرتو الوليدات الصغار. اذا بالنسبه لهاد الحشوه كذلك قلنا باننا طيبنا الدجاج ديالنا، راه كيف كتشوفوا ها هو وجد معنا ونشف وراه طايب. وقطعنا قبيله معاكم مطيشه اولا طماطم. كذلك غنحتاجوا الفريت ديالنا، راه وجدناها وقليناها وحطيتها فوق ورق المطبخ باش هكا داك الزيت يتشرب ليا. بالنسبه للخص يعني حاولت هو غسلته بقليل من الملح وخليته يتقطر. عندنا فرماج ديال لي ساندويش، وكذلك الزيتون مقطع دوائر، وعندنا كذلك كاشير اولا مرتديله ولا لانشون اللي عندكم ممكن تستعملوه. اذا بالنسبه لي انا ما لقيتش الخبز ديال بانيني، لذلك حيت ما كنتش معوله نوجدو، اذا خديت غير هاد الباريزيان الصغير. هي بصراحة من الأحسن بأن لك الخبز ديال بانيني غيجي خيار وحسن، حيت هذا بصراحة كرفسني أنني خدمت به، لأنش هو على حسب واش المخبزة اللي شريته من عندها مطيباه زوين او لا. بحال هذا انا لقيته قاصح بزاف وكنت مضطره عليه، ما لقيت عليه فين كي كنقولوا. اما انا نورمالمون كنوجدو في الدار، وغنشارك معكم ان شاء الله الطريقه ديال البانيني. كيجيو لذاذ بزاف وكيجيو يعني بمقادير ديال الدار، كيجيو روعه وكيجيو هشاش ورطبين. اذا غنفتحوا البانيني ديالتنا اولا الباريزيان اولا اي حاجه، اي خبز استعملته، وضعت فيه كيف كتشوفوا داك الخس، ثم تبعته طماطم والزيتون، وغنضيف ليه كذلك داك الشرائح ديال الدجاج اللي طيبه وكيجيو لذاذ بداك الحشوه، كيجيو فنين، كيجيو زوين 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 زوين. اذا جميع المصطلحات ديال الجمال كتشوفوني في هذا لا فيديو انني استعملتهم معكم، ما ديوش عليا. اذا غندير الشرائح كذلك ديال كاشير، وكتبقى الطريقه شكون اللي تسبقوا الاول وشكون الثاني يعني اختياريه. وغندير الفرماج ديال لي ساندويش، لا ما كانش عندكم ممكن تستعملوا الفرماج احمر اي جبن. اذا وغادي نوزعوا بهذه الطريقه، وغنستمر بنفس الشكل باش نوجد معكم كذلك ساندويش تاني. اذا نفتحو كيف كتشوفوا، اذا راه في الفتح كياخذ معايا واحد الصعوبه، ولكن معليش. اذا حبيت نشارك معكم فقط غير الطريقه ديال العماره، ونتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها وتردوا عليا في التعاليق كيف جاتكم. ممكن انكم تضيفوا كذلك صلصه حاره، بالنسبه لي انا عندي الوليدات الصغار راكم كتعرفوا وما مقدرتش انني نضيفها، يعني خليتها غنحطها في طبق التقديم، واللي بغاها غيديرها في الساندويتش ديالو. اذا نفس الطريقه، الخس طماطم ثم ضفنا شرائح ديال الدجاج، كذلك غنضيفو داك مرتديله ولا كاشير والفرماج. وهنا ساليت الساندويتش الثاني، وغندوز الساندويتش الثالث بنفس الطريقه كذلك، حتى غنسالي الساندويشات ديالي كاملين. وبالنسبه للفريت انا ما عمرتهاش، يعني ما درتهاش وسط لي ساندويش، غنخليها نقدمها في طبيصلات هكا ولا في طبسيل واحد. اذا هنا هذا كان عندي في المجمد، يعني بصراحه كيجي لذيذ بزاف، يعني البنه ديالته بهاد لي بانين اللي كتشراو هكا اولا اللي كيتصاوبوا في الدار كتجي ألذ هاد الحشوه. اذا قلت ندير واحد باش نرد عليكم كيف جا. اذا نفس الشيء، نفس العمارة، درنا الخس طماطم الدجاج كاشير ثم الزيتون، واخيرا غنديروا الفرماج ديال لي ساندويش، وغندوزو نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي لي بتي بان اللي بقاو عندي انا كاملين. وبعد ما ساليتهم كيبقى هاد الطريقه اختياريه واش ديروهم في البانيني ولا لا. بالنسبه لي انا فضلت نديرهم في البانيني، وكان هذا هو الشكل النهائي. راه كيجي لذيذ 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 بزاف وكيجي روعه. اذا نتمنى فيديو اليوم ان شاء الله يكون نال الاعجاب ديالكم، ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. ولا عجبكم ما تبخلوش عليا بشي تعليق زوين بحالكم، وتضغطوا لي على زر اعجاب
وعلاش لا بارطاج مع الأصدقاء والأهل والأحباب في وسائل التواصل. وحد هنا كنقول لكم في أمان الله مع فيديو آخر إن شاء الله. ودائما ما تنسوش كنبغيكم.